ضع زيت الزيتون مع الليمون بهذه الطريقة على ريق واستعد شبابك، وانظر ماذا سيحدث عندما تضع هذا المزيج في هذه المنطقة من جسمك. معجزة صحية ستغير حياتك حتى لو كنت تبلغ من العمر 80 عاما. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، إذا كنت مسلما وتحب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ادعمنا بإعجاب لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو. وإذا كنت تناولت زيت الزيتون والليمون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. هل ترغب بتناول زيت الزيتون وعصير الليمون صباحا؟ وهل تتساءل عن الفوائد الصحية حول ذلك؟ إليك في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية حول فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق. فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق: يعد زيت الزيتون من الزيوت المفيدة جدا للاستخدام الطبي أو أثناء الطهي، ويعد الليمون من الحمضيات الغنية بالفيتامينات العديدة. لذلك إليك في هذا الفيديو حول أبرز الفوائد المشتركة التي يمكن تحصيلها عند تناول زيت الزيتون والليمون. تشمل أبرز فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق الآتي: تعزيز صحة القلب. يساعد كل من زيت الزيتون والليمون في انخفاض ضغط الدم المرتفع وتقليل نسبة الكوليسترول الضار ورفع مستوى الكوليسترول الجيد، مما يؤدي إلى تعزيز صحة القلب وتقليل خطر الإصابة بأمراض القلب والتجلطات وتصلب الشرايين. تقليل خطر الجلطة الدماغية. يعد زيت الزيتون غنيا بالبوليفينول، وهو أحد أهم مضادات الأكسدة التي تساعد في الوقاية من الجلطة الدماغية وأمراض الدماغ والمساعدة في السيطرة على مرض الزهايمر. في المقابل فإن الليمون أيضا، وبسبب احتوائه على الفلافونويد وهي أحد مضادات الأكسدة، فإنه يساعد في الوقاية من السكتة الدماغية. تقليل خطر السرطان. يمتلك زيت الزيتون خصائص مضادة للسرطان لأنه غني جدا بمضادات الأكسدة ومضادات الالتهابات، مما يجعل منه مصدرا غذائيا قد يساعد في الوقاية من السرطان، وخاصة سرطان القولون وسرطان الثدي. أما الليمون فإنه يمتلك خصائص مضادة للأورام السرطانية بسبب احتوائه على فيتامين ج والفلافونويد، مما يجعل منه أيضا غذاء مساعدا في الوقاية من السرطان. تعزيز صحة الجهاز المناعي. يعد الليمون أحد أبرز الأغذية التي تدعم الجهاز المناعي وتقلل خطر الإصابة بنزلات البرد بسبب احتوائه على كميات كبيرة من فيتامين ج. كما يعد زيت الزيتون عاملا مساعدا في تقوية المناعة أيضا من خلال تنشيط عمل الخلايا التائية والمناعية التي تحارب مختلف الميكروبات. تعزيز صحة الجهاز الهضمي. يساهم كل من زيت الزيتون والليمون في تحسين وتنظيم عمل الجهاز الهضمي، بحيث يعمل زيت الزيتون على تضبيط الالتهابات في الجهاز الهضمي والحد من نمو البكتيريا، مما يجعل منه علاجا لتخفيف أعراض التهاب القولون التقرحي ومرض كرون. كما يساعد تناوله على الريق في تقليل حموضة المعدة، وبالتالي المساعدة على امتصاص الفيتامينات والمواد الغذائية المهمة بصورة أفضل. أما الليمون فإنه يساهم في تخفيف الإمساك واضطرابات الجهاز الهضمي، وذلك لأنه غني جدا بالألياف. المساهمة في تخفيف الوزن. يعد تخفيف الوزن أحد فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق، بحيث وبالرغم من أن زيت الزيتون يعد مصدرا للدهون بصورة بسيطة، إلا أنه قد يساهم في عدم زيادة الوزن مقارنة بغيره من الزيوت الأخرى المشبعة وغير المشبعة. كما وبسبب دوره في الحفاظ على مستوى السكري في الدم، فإنه يحد من حاجة الجسم للسكريات، وبالتالي الحد من زيادة الوزن. أما بالنسبة للليمون فإنه يساهم في تقليل الوزن عند تناوله قبل وجبات الطعام، لأنه غني بالألياف التي تملأ المعدة وتسرع الشعور بالشبع. ومن جهة أخرى، وما أشارت الدراسات، فإن إدخال الليمون إلى نظام الحمية الغذائية ساهم في زيادة استجابة الخلايا للأنسولين وتقليل الدهون والوزن عند النساء المشاركات في الدراسة. فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق الأخرى. إليك بعض الفوائد الأخرى لكل من زيت الزيتون والليمون. فوائد تختص بزيت الزيتون: المساهمة في علاج الاكتئاب والقلق، تعزيز صحة الكبد، تسكين الألم، تعزيز صحة وقوة العظام، تنظيم مستوى السكر في الدم. فوائد تختص بالليمون: تعزيز صحة البشرة والجلد، تحسين امتصاص الحديد، الوقاية من حصى الكلى، الوقاية من الأمراض البكتيرية والفطرية. تحضير زيت الزيتون والليمون. يمكن تحضير خليط زيت الزيتون
الزيتون والليمون للاستفادة منه طوال الأسبوع باتباع التالي: حضر ليمونة واحدة وكوبا من زيت الزيتون، اغسل الليمونة وجففها ثم قشرها، سخن زيت الزيتون وقشر الليمونة في قدر صغير لكن لا تجعله يغلي أبدا، أزل الخليط عن النار واتركه جانبا حتى يبرد قليلا، ثم أزل قشر الليمون، اسكب خليط زيت الزيتون والليمون في إبريق واحتفظ به في مكان بارد. تحذيرات حول زيت الزيتون والليمون: كما ذكر فإن فوائد زيت الزيتون والليمون على الريق متعددة ومهمة، وبالرغم من أمان هذه المواد الغذائية وقلة أعراضها الجانبية إلا أن بعض التحذيرات يجب أخذها بعين الاعتبار. وإليك أهم التحذيرات: تجنب الإفراط في تناول زيت الزيتون والليمون، لأن الإفراط في الليمون مثلا قد يزيد من خطر تآكل يمين الأسنان. تجنب الليمون في حال كنت تعاني من أحد المشكلات الآتية: الحساسية اتجاه حبوب اللقاح الأعشاب أو الحمضيات، الصداع النصفي الشديد لأن الليمون غني بحمض الطيرامين الآميني، تقرحات الفم، الارتجاع المريئي. فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق: يقوم العديد بتناول زيت الزيتون والعسل على الريق لما له من فوائد. فما هي فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق؟ تعرف معنا في هذا الجزء من الفيديو على فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق وبعض التحذيرات حول هذه المكونات، بالإضافة إلى وصفة لتحضير هذا المزيج. فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق: لمعرفة فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق من المهم أن تتعرف على فوائد كل مكون. فوائد زيت الزيتون: فوائد زيت الزيتون المحتملة عديدة، وهي تشمل ما يأتي: يعزز صحة القلب، يقوم الكثيرون بتناول زيت الزيتون لما له من آثار إيجابية على صحة القلب، حيث أظهرت الدراسات العلمية المختلفة أنه عندما تتم إضافة زيت الزيتون البكر الممتاز إلى النظام الغذائي فإن ذلك يساعد في تخفيض خطر الإصابة بأمراض القلب المختلفة، وذلك لأن المركبات النشطة في زيت الزيتون تساعد في خفض ضغط الدم وتساهم في منع الإصابة بتصلبات الشرايين، يقلل من خطر الإصابة بالسكتة الدماغية. إلى جانب دور زيت الزيتون في تعزيز صحة القلب فإنه يعمل أيضا على خفض خطر الإصابة بالسكتة الدماغية، يساعد استبدال الدهون غير الصحية بزيت الزيتون إلى تقليل فرصة الإصابة بالسكتة الدماغية بنسبة تزيد عن 40%، وذلك وفقا لما وجدته الدراسات العلمية. يساعد في محاربة الالتهاب، يؤدي الالتهاب المزمن في الجسم إلى ارتفاع خطر الإصابة بأمراض مزمنة مختلفة. لكن ما هو دور زيت الزيتون هنا؟ يحتوي زيت الزيتون على مضادات أكسدة قوية تساعد على تقليل الالتهاب في الجسم بنفس الطريقة التي يعمل بها بعض أنواع المسكنات مثل الأيبوبروفين. إضافة إلى ذلك يحتوي زيت الزيتون على حمض الأوليك والذي يعد مضادا للالتهاب، يخفض من خطر الإصابة بالأمراض المزمنة. كما ذكرنا فإن زيت الزيتون يحتوي على مستويات جيدة من مضادات الأكسدة، هذا بدوره يساعد في محاربة تراكم الجذور الحرة والآثار المرتبطة بها. من أهم الأمور التي ترتبط بتراكم الجذور الحرة هي ارتفاع خطر الإصابة بالأمراض المزمنة مثل السكري والسرطان. يمتلك خصائص مضادة للبكتيريا، يمكن لبعض العناصر الغذائية الموجودة في زيت الزيتون محاربة البكتيريا الضارة، بالتالي فإنه يمتاز بخصائصه المضادة للبكتيريا. الجدير بالذكر أن المركبات الموجودة في زيت الزيتون تساعد على محاربة نوع معين من البكتيريا تدعى الجرثومة الملوية البوابية، وهي بكتيريا تغزو المعدة وتسبب مشاكلا فيها. فوائد العسل: لمعرفة فوائد زيت الزيتون والعسل على الريق حان الوقت لنتعرف على الفوائد المحتملة للمكون الآخر في هذا المزيج وهو العسل. يساعد في علاج الجروح وتسريع عملية التئامها. قد استخدم العسل منذ القدم في علاج الجروح المختلفة، حيث أنه يعمل على محاربة البكتيريا وبالتالي التقليل من المضاعفات التي قد تنتج عن هذه الجروح. كما يساهم في استخدام العسل في الجروح على تسريع عملية شفائها والتئامها، يقلل من مدة الإسهال. يقوم البعض بتناول العسل عند الإصابة بالإسهال، حيث يعتقد أنه يساعد في التقليل من شدة الإصابة وتقصير فترتها. الجدير بالذكر أن العسل يعمل على زيادة تناول البوتاسيوم والماء، وهو أمر مفيد للأشخاص الذين يعانون من الإصابة بالإسهال. يحارب الالتهابات. يمتاز العسل بخصائص مختلفة مضادة للالتهابات والبكتيريا، هذا يعني أن تناول العسل من شأنه قد يقلل من خطر الإصابة بالالتهابات المختلفة والأمراض البكتيرية. يساعد في علاج الكحة ونزلات البرد. توصي منظمة الصحة العالمية بتناول العسل كعلاج طبيعي للسعال، كما أن الأكاديمية العربية لطب الأطفال تعترف بالعسل كعلاج للسعال، ولكنها لا تنصح به للأطفال دون عمر العام. أضرار
تناول زيت الزيتون والعسل. بعد أن تعرفنا على فوائد زيت الزيتون والعسل، نقدم لكم مجموعة من التحذيرات المرتبطة بتناول هذه المكونات. يفضل ألا تقوم النساء الحوامل والمرضعات بالإفراط في تناول زيت الزيتون. يسبب زيت الزيتون انخفاض نسبة السكر في الدم، لذلك يجب على مرضى السكري فحص نسبة السكر عند استخدام زيت الزيتون. يمنع تناول العسل للأطفال تحت سن العام. يؤدي تناول كمية كبيرة من العسل إلى الزيادة في مستوى السكر في الدم عند الأشخاص المصابين بداء السكري من النوع الثاني. يمنع استخدام العسل في حال كنت تعاني من حساسية حبوب اللقاح. طريقة عمل مزيج العسل مع زيت الزيتون. بعد التعرف على فوائد زيت الزيتون مع العسل، إليك طريقة عمل المزيج. كوب من عصير الليمون، ملعقتين من عسل النحل، 4 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون البكر. يمكن التقليل من كمية العسل حسب الرغبة. إليك طريقة التحضير. قم بعصر من 3 إلى 4 حبات من الليمون، ومن ثم وضعه في وعاء، وقم بإضافة العسل وزيت الزيتون، ومن ثم خلط المكونات جيدا حتى تحصل على مزيج ناعم، وتناول ملعقة يوميا على الريق من هذا المزيج للحصول على جميع الفوائد المذكورة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.